مساء الخير. مش عايزه تاخد الهديه. هو حضرتك معاك ايه بيه؟ فار والله هديه مش عايزه تاخد. حضرتك بتمشي في الشارع بتدي ايه يعني؟ بدي البنات فيران هديه، انا مربي بتاع 15 فار فيران هديه في ايه؟ مش فاهم. ما هي مش عايزه تاخد الفار. بص حضرتك انت متخلف. ده فار والله. عيد الفالنتاين بقى. عيد الفالنتاين هو ده عيد مستجد يعني عيد الفيران ده ولا؟ حضرتك انت معاك فار بجد ولا بتشتغلني؟ ولا كده وكده؟ وريني كده. ايه ده؟ والله ايه يا استاذ؟ ده يا استاذ عيب يا استاذ. لسه والله ما عايزاه. ايه ده؟ هو حضرتك والله العظيم ده يعني والله ما بعكس، والله العظيم مش بعكس. ده فار والنهارده الفالنتاين. ايه ده؟ هابي نيو يير. هو حضرتك لقيتها في الشارع يعني عايز تديلها الفار؟ والله ولا انت تعرفها؟ بنات وبيطلعوا يجروا مش عارف ليه. بص بص مش فاهم. بس حضرتك يا سبحان الله. والله راجل محترم. والله ده راجل ده في ناس ما بتجيبش حاجه، ده جايب فار. والله ما بعت بجد. انا عارف على ايه؟ عارف على ايه؟ ده ايه انت عارف؟ تعالى يا ابني ده انت جايب لها حاجه غاليه. ده انت جايب المسيطه دي بكام؟ ده 500 جنيه من عند المسيطه لوحدها. امال الفار؟ الفار عامل 140 جنيه. وشكلك جايب فار ميت اصلا فشكله غالي يعني. مبلول بس مش اكتر. يا الله. والله طب ليه يعني ما لقيتش هديه ارخص من دي شويه؟ اقيم قصدك اكتر. مفيش حاجه اقيم من الفار. لازم تجيب حاجه قيمه تشيك يد الوش بس. يا نهار اسود. وهي برضه مصممه تعدي من هنا. انا مش فاهم انتوا مصممه تعدي من هنا ليه يعني؟ ما انا مش فاهم اقول لك ايه. تعدي من هنا. هو حضرتك مش عايز تاخدي الفار ليه يعني؟ فجايب لك هديه. ده فار. هديه ايه؟ مش عايزاها. في ناس ما بتجيبش حاجه. مش عايزه والله ده جايب فار. انت عارف ده جايب مساده ب 500 جنيه. ده جايب هديه. الفار ده بحوشته بقالي 3 شهور عشان اديه هديه لاي بنت. انا مش فاهم. انا احلى